ازيكم يا جماعه؟ صحيت الصبح النهارده على بوست موحد على كل صفحات الزملكاويه، وليه قص في جريده اليوم السابع. زيزو يرحب بالرحيل من الاهلي. زيزو يرحب بالرحيل من الاهلي. دخلت اخويا على اليوم السابع لقيته بيقول زيزو يرحب بالرحيل من الاهلي ضمن خطه تخفيض الرواتب. وسالت نفسي سؤال، هو احنا مش جايبين زيزو بفلوس قليله بتدفعها الاهلي والباقي بيجي من شركه الكوره اعلانات؟ يعني الاهلي بيشتغلنا يالا، الاهلي بيشتغلنا وفي فعلا فلوس من تحت الترابيزه وشجر زيتون والحوارات دي. ممكن عادي جدا، ومش ممكن عادي جدا. هو المشكله دلوقتي ان اللعيبه عشان تجدد ملهاش دعوه يا باشا، انت هتديني فلوسي من الاعلانات، هتديني فلوسي من الشلنكحات، المهم ناخد اللوكشه اللي انا عايزها واللي احنا اتفقنا عليها. تجيبها لي بقى اعلانات، تجيبها لي من رجل اعمال، تجيبها لي بعقد، مهم مش فارقه معايا. ومعروف ان زيزو دخل فلوس للاهلي من الاعلانات، واعلاناته كتيره جدا، ولو دخلت على المعلنين على صفحاتهم والاعلانات اللي عملها زيزو هتشوف نسبه مشاهده بالملايين. وبالتالي زيزو الموضوع بالنسبه له ضغط نفسي عليه هو شخصيا. انا احساسي انا لو زيزو مش هبقى مرتاح بعد ما كنت الكينج وبلعب في المنتخب على اي حد لمجرد ان انا ورايا اعلام وجمهور بيقطع اي حد، بيقطع اي حد. ببقى اساسي في منتخب مصر يا باشا، كنت بلعب قفا محمد صلاح، بحمي محمد صلاح انا وموجود في الملعب. يجي حسين الشحات يكسر الدنيا في كاس العالم للانديه ولا بطوله افريقيا، لا يا باشا مش هيتاخد حسين الشحات. حتى اسالوا ايمن عبد العزيز، اسالوا ايمن عبد العزيز هل زيزو يمشي؟ بالنسبه لي انا شيء كويس، لا لاسباب كتيره. اولا انت خصوصا ان امام عامل نوش، هنرجع له، ان انت كده بتدي رساله ان اي لعيب هيجي لي من الزمالك اللعيب ده هيفكر مليون مره قبل ما يجي الاهلي، لانه هيفشل، لان التانيين هيحاربوه وهياخدوا في عرضه وهيقطعوه وهينجحوا بسبب نفوذهم اعلاميا ونفوذهم جوه. واديك شفت زيزو ازاي راحت عليه فلوسه من اتحاد الكره المصري اللي عمل نفس العمله اللي عملها مع كهربا زمان، والقصه طويله وهيروح للمحكمه الرياضيه، ولو خد فلوسه بقى حلني بعد ما يطلع معاش بقى ان شاء الله. وده انا قلت لكم من اول يوم ان زيزو له فلوس او ملوش فلوس ما تفرقش معانا احنا كاهلاويه، هو كده كده هو والزمالك قصتهم منفصله عننا. انما انا عايز استفيد من زيزو فنيا، زيزو اخلاقيا، زيزو شخصيه، زيزو على مستوى الاحترافيه لاعب كويس جدا. ما ينفعش تمشيه قبل ما توفر البيئه الصالحه للفريق ده. لازم توفر الفريق اللي انت كونته السنه اللي فاتت اللي كانوا بيقولوا عليه الفريق الملياري، انت ما وفرتلوش جهاز اداري يحميه ولا يحط قوانين تنظم العلاقه ما بينه وما بين الجمهور وما بين الملعب. شفنا الفرقه فكه تماما، طالعين ثالث الدوري، في دوري ابو الوفا، بالتحكيم، بكل الحاجات الحلوه اللي احنا عارفينها، لكن في الاخر شفنا مستواهم مع حسام حسن عامل ازاي، وشفنا ازاي الاهلي قطع كل الفرق في كاس العالم للانديه، مش كاس العالم للانديه ده، كمان كاس العالم للمنتخبات. احنا لعبنا ضد ميسي مرتين، الاهلي لعب ضد ميسي مرتين في كاس العالم للانديه ومع المنتخب. وانا بقول كده بقلب جامد لان الكلام ده موجه للسوشيال ميديا الابيض اللي هو مصمم ان هو يعمل فرقه بسبب موضوع المنتخب، وبحجه مصطفى محمد اللي خلاص كل يوم بيعدي بيثبت ان حسام حسن كان صح. لاعب شبه ده اصلا هربان من فريقه عشان الوكيل بتاعه ادم وطني بيحرض اللعيبه انها تهرب من فريقها، وادم وطني ده في يوم من الايام ما حدش هيتعامل معاه، مفيش نادي هيتعامل معاه، لان عملها مع وسام وبيعملها دلوقتي مع امام، وعملها قبل كده مع مصطفى محمد اللي كانوا بيقولوا عليه شيماء لما سابهم وخلع، اللي غاب عن التدريبات في الزمالك وسابهم وخلع قبل كده، وعاملين اخدينه حصان طروادة علشان يبرروا كرههم للمنتخب. يا باشا كرههم للمنتخب ولا عشان حسام حسن ولا عشان مصطفى محمد ولا عشان محمد اسماعيل ولا عشان محمد شحاته، كرههم للمنتخب لان الاهلاويه بيحبوا المنتخب وبيشجعوا المنتخب. بس انت هتروح يمين هو هيروح شمال، هو هدفه في الحياه، سعادته في الحياه انك كاهلاوي تبقى متعكنن. عشان كده بيفرح لما انت تخسر بطوله افريقيا اكتر ما هو يكسب. هو فرحان انك تالت الدوري عشان مش هتلعب افريقيا، مش عشان هو خد الدوري، مش عشان هو خد الدوري وجيت انت بلعيبتك في كاس العالم مسحت الاضواء. وده عمال بقى دلوقتي ايه شبه الدرديري في البرنامج يقول يا جماعه ما تنسوش ان الزمالك هو بطل الدوري. لا نسينا، انت عايز الناس تديك الاهتمام اللي بتديه للاهلي، وده مش هيحصل لان الناس اصلا اهلاويه يا حبيبي، الناس اصلا اهلاويه. انت عايزنا نحتفي بيك زي ما بيقول لك بيراميدز خد كاس افريقيا. بص بقى ده لو كان الاهلي اللي خد كاس افريقيا كنت هتلاقي الدنيا اتقلبت. الدنيا بتتقلب مع الاهلي لان الدنيا اهلاويه.
انا مش مطلوب مني كمشجع اهلاوي اعمل فرح للزمالك لما ياخد الدوري واسيبه يحفل عليا واعمل نفسي زعلان، انا زعلان ان الزمالك خد الدوري حفل عليا. لا يا باشا، انا متجاهلك. انا ببص لمشاكلي دلوقتي وبنشوف بقى حواراتنا مع الاداره بتاعتنا دي ايه عشان نصلح. احنا مش هنفضل نعيد ونزيد في اخطائنا زيكم من 1911 عايشين في نغمه الاهلي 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 الاهلي، المؤامره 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 المؤامره. دول هيغيروا القانون عشان الاهلي يلعب في بطوله افريقيا. يا سلام، يعني هي البطوله بتتعمل، يعني التغيير ده هيحصل السنه دي بس ولا عشان الاهلي يشارك، ولا هيبقى كل سنه اللي حضرتك دايما بتطلع الثالث؟ لان حضرتك مش هتقدر تنافس بيراميدز الا بقى اذا دمجوك مع بيراميدز، فنرجع بقى المختلط وامجاد المختلط، لانك كنت مختلط زمان مصري واجانب، فاختلط برضو مصري واجانب مع بيراميدز، ما هو شركه استثماريه عربيه، انت فاهم، منضمه لمجموعه مان سيتي، فانت انضم لهم عادي ونرجعك تاني المختلط، شبه ما الشرقيه دخلت في انبي وشبه ما بتروجيت والسويس يبقى الزمالك وبيراميدز، وهو الزمالك وبيراميدز اصلا واحد. ويوريزيتش فضحكم لما قال ان لعيبه الزمالك اللي كانت في الزمالك وبتلعب في بيراميدز بتفوت. وابراهيم عادل لما اتكلم على جمهور الزمالك قال لك جمهور لذيذ، جمهور مضحك. فانتوا فضحتكم بجلاجل، انتوا وبيراميدز بتفوتوا لبعض زي ما انتوا والاسماعيلي كنتوا بتفوتوا لبعض. ونادي شبهك كده عايز ياخد السكسي من الاهلي ويتعامل معامله الاهلي ويتقال عليه نادي كبير زي الاهلي. لا، انت مش زي الاهلي، ومهما اتنططت انت مش زي الاهلي. فيمشي زيزو مع السلامه، زيزو هنجيب غيره. ايه يعني عايش ماتوا فيه؟ مش ماتوا فيه، عادي جدا. المهم عندي الاهلي يلعب كويس، لكن المنطق بيقول الاهلي بيحاول يظبط المصيبه اللي هو عملها السنه اللي فاتت في العقود. من وجهه نظري موضوع العقود لازم يتعدل، الفئات لازم تعلى. اللعيب اللي بيلعب في الاهلي المصري مش بس بياخد فلوس، ده بيبقى طول حياته بيتم الاحتفاء بيه. يا عم اذا كان انا مره رحت جبت تيشيرتات كنت في محل كوره قبل كاس العالم في مصر، عشان لما يبتدي كاس العالم ابتدي اغير التيشيرتات، البس المانيا والبس فرنسا. طبعا ما عملتش انا الكلام ده يعني، ما علينا. فلما الراجل بيقول لي انا شفتك على التيك توك عندك كام 18000 فولورز، عمل لي ديسكاونت، وكمان عشان انا اهلاوي. فما بالك لما اللعيب اللي بينزل بيروح ياكل في قصر الكبابجي ببلاش، مجرد ان هو ياخد صورته يحطها، ما بيوقفش في طوابير المطار، ما بيوقفش في طوابير كارفور، كل حاجه بتتسهل لهم بمجرد ان هو ياخد صوره وان هو حضر، سواء نجم قديم او نجم جديد. فانت في مصر بتاخد بنفيتس، وده غير الاعلانات، ده غير انك مجرد تحضر فرح. لا، في مصر الليله تانية خالص. فحاجه بتاخد ضمانات وبتاخد مكافآت مش هتاخدها في الاحتراف، فاهم؟ فاللي عايز يمشي يمشي يا باشا. عايز تبقى محسوب على الزمالك، شوف كل المحسوبين على الزمالك ايه قيمتهم في الشارع. احمد الطيب الزمالك ما نفعهوش بعد ما كان كل الناس بتسمعه وبتحب تسمعه، بص دلوقتي عمل ازاي. علي محمد علي لما ابتدى يغازل جمهور الزمالك، جمهور الزمالك عايزيك بيك بس انت خسرت الاغلبيه. فزاع الممثل اللي هو فزاع اللي هو طلع قال لك انا ايه ذنبي ان انا اشوف شوبير على كيس شيبسي؟ اديك شوبير دلوقتي اي حد يتمنى يتصور معاه يا باشا، فاهم؟ مدحت العدل وعيله العدل اللي قعدت كانت كل الناس بتحبها، فيلم صعيدي في الجامعه الامريكيه، الحلم العربي، القدس هترجع لنا، كل ابداعات عيله العدل من ساعه ما بداوا يتكلموا بخطاب مغازله جمهور الزمالك خسروا جماهيريه كبيره اثرت في شغلهم الاساسي. عمرو سلامه كذلك. ناس كتير يا جماعه، انت بتستفز الاهلي عنده جمهوره موروث وطني. انت ممكن تعترض على الكلام ده، ممكن كلام القيم والمبادئ ده يضايقك، وانا هنا ما بكلمش جمهور الزمالك العادي، لان الهلس والضرب ما بين الجمهورين ده حلاوه كره القدم، لكن بكلم الناس المؤثرين. مشكلتي يعني صفحاتهم اللي هي بتحاول تعمل ريتش، مش اقدر افهمه ماشي. هو اللي ماسك الصفحه ده ما هو غلبان برضه، اي حد هيشتمه من كتر الناس ما بتعلق له ما هو هياخد فلوس، ما هو خلاص ماشي، انا اقدر افهم دي. انما المشهور شبه خالد الغندور، المشهور شبه مدحت العدل، المشهور شبه عمرو الجنايني، الناس دي رؤساء بنوك، الناس دي اخدين سلطات بعدين بيستفزوا الشعب، بيستفزوا الشعب يا حبيبي. ويرجع يقول لك الاعلانات، حماده انور في البرنامج ده يقول لك الاعلانات ليه الاهلي ياخد الاعلانات؟ انا كمعلن هعلن لك ليه؟ هي جمعيه خيريه يا ابني، هو 50% عمال 50% فلاحين. ما انا جبت لك ابراهيم عيسى وهو بيقول ان لما كان شغال في الصحافه وكل الصحفيين عارفين ده، لما الاهلي كان بيخسر من الزمالك الجريده بتقع، ولما الاهلي كان بيكسب الجريده بتزيد، الجريده بتزيد. ففي فرق قوه اعلانيه، يعني جمهور الزمالك ما بيشيلش الجريده لما بيكسب الاهلي، ففرق جماهيريه شاسع. عشان كده سمعني يا عم الحدوته، جمهور الزمالك اعظم جمهور في مصر ومش عارف ايه، وكل الفيلم اللي اتعمل اعلاميا السنه اللي فاتت ده
عشان يحصل توازن، عشان العيال الصغيره الناشئ الجديد يحب الزمالك. بس انا كنت اقدر افهمه زمان وانت عندك حازم امام وكان عندك كوره بشكل ما اقل من الاهلي، لكن كان في كوره. انما الزمالك بقى له سنين، خصوصا من الايام العشريه السوداء، وهو منغمس في نظريات المؤامره. لسه رادد على مصطفى الفخراني بتاعهم على الصفحه بتاعته على الفيسبوك، هو عمال يتكلم ازاي المنتخب ومصر ضايعه بسبب محاربه نجوم الزمالك من ايام حماده عبد اللطيف، وان ازاي في لعيبه ما بتتاخدش بسبب انه حسن شحاته كان بيبقى مرعوب من الاهلي وارهاب الاهلي فما ياخدش شيكابالا. عايشين في عالم موازي، وكميه اللف وكميه التعليقات على كلامه. فانا دخلت كتبت الله يرحم محمد عباس وطاهر ابو زيد لغايه قفشه لغايه محمد شريف لحد وليد سليمان لحد حسين الشحات. يا راجل ده انت التسعينات كان جون الاهلي شوبير اللي لعب في كاس العالم، مش هو حارس مرمى منتخب مصر؟ ونادر السيد هو حارس مرمى منتخب مصر. انت بتتكلم في ايه؟ بيخترعوا عالم موازي هم مصدقينه. يا بخت اللي بيصدق الحكايه من قبل ما تتحكي. من قبل ما تتحكي. احمد عفيفي اللي كان في البرنامج كان طالع معاه، حظه الوحش ان معاه احمد عز بيحاول يمنطق ان الفيفا مش محتاجه ان هي تنحاز لميسي اكتر ما هي تنحاز لرونالدو. يعني كان اولى بالفيفا ان هي تطبل لرونالدو مش لميسي. يا راجل انا كنت في التايم سكوير هنا في امريكا، كل الاعلانات ميسي، يعني مش امبابي مش لامين يامال. تحس ان في شيء موجه لميسي، في شيء موجه للارجنتين. على فكره انا من جوايا منحاز للارجنتين، ما اقدرش فرقه انا بحبها طول عمري اجي مره واحده اكرهها لاي بقى اسباب. هم كسبونا بالتحكيم وش. فطبعا يعني الموضوع بعدين يقول لك ايه، بص على صفحاتهم. شادي صبري المؤثر الاهلاوي عجبني جدا. هم عاملين صفحات كل شويه ايه بقى لهم فتره اللي هو يفكروا الناس بالدوري وصوره الطياره وهي نازله منزله درع الدوري، وبيقول لك إيه ما تنسوش ان الزمالك خد الدوري. طبعا احنا مع مصر في كاس العالم، احنا مع اللي عمله الاهلي يالا في كاس العالم، وانت بتتفرج عمال تعيط رغم ان الدوله عماله تديك اراضي وعماله تدعمك ولا بتدفع ضرائب ولا نيله، وهيصفروا لك ديونك. في اجتماع حسين لبيب مع رئيس الوزراء ووزير الاوقاف ووزير الشباب والرياضه هيصفروا لك ديونك، يعني ضرايبك وكهربتك وكل ده هيروح، وارض الاوقاف هتتظبط عشان الزمالك يقف على حيله بقى. انا هو انت هو كله هيتكرر تاني، ما علينا يعني. رغم كل ده كمان ما بتشجعش المنتخب وبتتامر. لا انت بتتامر وهم بيتكلموا بغير. يا جماعه مش شبهنا. لما بتيجي تكلم زملكاوي بالعقل والله هم ما شبهنا، هم مش طبيعيين شبهنا، هم بيشوفوا بطريقه تانية. شبه مراد مكرم لما قبل كاس العالم قال لك المنتخب الاهلي بيلعب ضد روسيا، بعد كده عمل بوستات بقى لما بدا المنتخب يكسب يقول لك يا جماعه ما تدخلوش الاهلي والزمالك في المنتخب، عندهم انفصام. عمرو سلامه لما قال لك يا كابتن حسام راعي ضميرك شويه، هو خلاص اجزم. الراجل المثقف المحترم عمرو سلامه اجزم ان حسام حسن بيحابي للنادي الاهلي. اي نعم هو اعتذر بعد كده بعد الاداء ما اختلف في كاس العالم، لانه هو بيشجع المنتخب ومعظم الزملكاويه بتشجع المنتخب. حتى اللي مش راضيين، لكن في فئه مش قليله منهم مريضه نفسيا ان هي مستعده ان تحرق كل المراكب، مش مجرد ان هي توقع الاهلي وتنتصر، لا هي متعتها هي غريزتها ان هي تعيش دور المظلوم. انا موجود وانا الاحسن وبتظلم. هو حب دور المظلوميه، حب دور الجلد، هو مازوخ يالا عايز الكرباج زريبوي يلسوعه مش عارف. وقت رحيل تريزيجيه الاهلي اعلن تجديد حسين الشحات، وده يبين لك سياسه الاهلي الجديده في ضبط والرساله اللي بيديها الاهلي للجمهور وللاعبين ان بص انا خلاص ماشي على خط جديد وهظبط البتاع وهضحي باي حد دلوقتي بحيث ان انا اعمل فريق تاني ياكل الاخضر واليابس. اديني يا عم جربت موضوع الجلاكتوس ده مره في تاريخي، الاهلي ما عملش الجلاكتوس ده الا دلوقتي. فرقه ابو تريكه كانت حاجه تانية خالص، دي لعيبه جت تالقت عندي. ابو تريكه جاي لي 25 26 سنه. عماد النحاس كان ساب مصر اوريدي واحترف في اتحاد جده وراح السعوديه. بركات كذلك راح الخليج. اللعيبه دي بمناسبه ده اياد العسقلاني لاعب الاسماعيلي السابق طلع كوبري ورجع على بيراميدز. هل كده بيراميدز بيفضي الاسماعيلي؟ ما سمعناش يعني الواد ماشي بقاله سنه ونص اهو. ايه الفرق بينه وبين بركات اللي ساب الاسماعيلي سنتين ونص وجا الاهلي والاسماعيلي خد منه دولارات قد كده هو لما راح الخليج؟ يعني ده مثل بسيط كده من على طرف المعلقه. شبه ما ابراهيم حسن وعواد راحوا الزمالك، وعواد اللي تمرد على الاسماعيلي عشان يروح الزمالك. ليه ساعتها الزمالك ما كانش بيفضي الاسماعيلي؟ علما لما السنه اللي خد فيه الزمالك ابراهيم حسن وعواد من الاسماعيلي كان تاني الدوري، كان بدأ يرجع للدوري ولعب في بطولة افريقيا. بعد كده بعد الواقعة دي الاسماعيلي مشكلة النجوم وفلوس ابراهيم حسن. الزمالك
واسلام صديق طلع يقول لك ايه بقى، بص التقطيع بقى، خلاص كاس العالم خلص ورجعنا بقى للسخافه والرخامه. يقول لك نجم شهير يرفض الانتظام في تدريبات ومعسكر فريقه الكبير لرغبته في الاحتراف، وكان ليه مشكله السنه اللي فاتت، عمل قصده الاهلي وامام يعني. تصدير المشاكل للنادي الاهلي، يا عم يمشي امام يا عم، ما يمشي امام يا عم. امام على حسب كلام الصحفي محمد عراقي قال لك ان زيزو، امام عايز يتساوى بزيزو، وان حصه زيزو الاعلانات اللي بتيجي زيزو اكتر من امام، والاهلي قال لامام او هيقول لامام انا هزود لك مرتبك، هخليك الفئه العاليه اللي هي 30 مليون دولار، 30 مليون جنيه انا اسف، وبادائك ممكن يوصل ل 50 مليون جنيه لو خدنا الدوري والكاس وافريقيا والحوارات دي والاعلانات حسب الطلب. فطبعا في ضغط من الوكيل بتاع امام اللي هو نفسه وكيل مصطفى محمد. وطبعا اسلام صادق ما صدق يزيد، وهو صادق ولا صادق ولا نيله، هو كذاب. فرح شوبير والصور الجميله اللي اتنشرت والناس حشره مناخيرها، قريت الكومنتات، كومنتات طبعا كلها ريحتها لياضاني، ويعني مش عارف ايه يا جماعه القمصان اللي انتوا لابسينها دول، انا كنت بحترمكم ما بقتش احترمكم. يا عم انت مش لما بتروح البحر تلبس شورت، انا ممكن اجي اصورك في البحر واقول لك انا كنت بحترمك وما بقتش احترمك؟ لو لقيتك مثلا نازل ببيجامه راح تشتري عيش من الفرن اقول لك ايه المنظر القميء ده، انت حد ينزل ببيجامه؟ انت الراجل مدير البنك او المعلم الفاضل نازل لي لابس شبشب في الشارع؟ يا جماعه ما تبطلوا تزايدوا على الناس، ما تبطلوا تتحشروا في مناخير الناس زي الاعلام الغير رياضي. مش الغير رياضي ما عندوش روح رياضية، يعني الاعلام الرياضي سواء منى الشاذلي او ريهام اسمها ايه دي، اللي جايبين ام زيكو ومرات حسام حسن يا جماعه بطلوا، يعني بطلوا تتدخلوا في الموضوع ده والله. كل الناس لها حياتها الشخصيه، ما ليه تفرشوا الملايه؟ الناس راجعه فرحانه بالمنتخب، الناس راجعه فرحانه بالمنتخب يا جماعه، ليه تعملوا كده؟ وهنختم بحسن شحاته اللي قال لك انا اتعرض عليا تدريب الاهلي بعد 2010 لكن انا رفضت عشان زملكاوي. ازاي يعني بعد 2010 ازاي يعني يا كابتن حسن؟ يعني انا طبعا مع احترامي ليك وتقديري ليك، طبعا انت كده هتزيد عند الزملكاويه. ممكن يكون انا ما اعتقدش ان هو بيكذب طبعا، اكيد يمكن حد كلمه من الاهلاويه اياميها قال له ما تيجي تدرب الاهلي يا كابتن حسن، ممكن يكون كلام هزار يعني، لكن رسميا الاهلي هيجيب واحد بره ابناء النادي الاهلي يدرب الاهلي، دي صعبه جدا اصدقها، ما بتحصلش خالص، دي ما بتحصلش خالص. خصوصا كمان ان الكابتن حسن شحاته درب الزمالك بعد كده وخسر كل البطولات، وده موثق بفيديو شيكابالا الشهير لما قال له يا عم بقى ومش عارف ايه. انا مش قادر اصدق تريزيجيه، انت الاهلي مشى تريزيجيه هداف الفريق يا جماعه، ان الاهلي يمشي تريزيجيه هداف الفريق ونجم الفريق، معنى كده ان في خلل جامد، لازم العمل ده يتحاسب، ولازم نعرف ايه التفاصيل بالظبط اللي حصلت السنه اللي فاتت اللي وصلتنا للمرحله دي علشان ما تتكررش تاني، عشان ما تتكررش تاني. ولكن ان تتخيل ان برضو زي ما قال الصحفي محمد عراقي ان تريزيجيه بياخد 2.5 مليون يورو يعني 3 مليون دولار، يعني انت بتتكلم في 130 150 مليون جنيه، ده ثمن منذر بن جديد اللي احنا عايزين نجيبه من المغرب، ثمنه تخيل بقى ده مرتب سنوي، يعني انت عقبال ما كان ينتهي عقد تريزيجيه كان هيقبض 8 مليون دولار، مع احترامي لقيمه تريزيجيه وان في الاحتراف بره ما فيهاش لاعب انجليزي ياخد اقل من اللاعب الاسباني في الدوري الانجليزي، لكن احنا في مصر الاهلي رسم الخط ده من زمان ونجح معاه، وهو مش صح لو هتقيمه بالاحتراف الحقيقي، ولازم يتغير، لازم يتغير بس مش بالسرعه دي ومش بالشكل ده. بكره نهائي كاس العالم، توقعاتك؟ معرفش، توقعاتي ان اسبانيا فنيا تقدر تكسب حتى مع الضغط الرهيب اللي بتعمله الارجنتين في اخر الماتش، مش عارف هقدر اروح الفان زون واعمل لكم فلوج من هناك، هنشوف الدنيا هتمشي ازاي والجو هيبقى عامل ازاي يعني هنشوف الدنيا هتمشي ازاي. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير، سيبوا كومنتات يا جماعه واعملوا لايكات عشان الفيديو يوصل لكل الناس واليوتيوب يرشحه لكل الناس. شكرا لدعمكم وسلام.